السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ جايلكم فيديو جديد النهارده، وبالتالي جايلكم بوصفه جديده. هنعمل مع بعض الكيكه الجميله اللي انتوا شايفينها دي، كيكه شوكولاته او الجاتو شاتو. طبعا مفيش ابدا حد بيختلف عليها، وخصوصا البيوت اللي فيها اطفال يحبوا الشوكولاته جدا. فهنعمل لهم كيكه جميله. انت ممكن تنصصي المقادير. انا عامله صينيه كبيره النهارده، فبالتالي ادتني قطع كتيره. انت ممكن تقللي، ويعني تقللي المقادير وتعملي صينية أصغر من دي أو عدد قطع أصغر من دي. فيلا بقى بينا نسمي الله ونشوف معانا مقادير ايه في الفيديو. زي ما انتوا شايفين كده معايا طبعا كوبايتين من السكر، وكوباية من اللبن، وكوباية من الكاكاو الخام، وأربع بيضات، وكوبايتين من الدقيق. وطبعا معايا الفانيليا والبيكنج باودر، معايا معلقة كبيرة هرمية أو باكت بيكنج باودر بس كبير. ومعايا طبعا أنا بحب أحط في كيكاتي كلها الخليط سمنة على زيت، فانت ممكن تعملي كوباية ونص زيت بس، أو ممكن تعملي كوباية ونص خليط سمنة على زيت زي ما عملت كده. فالأول كده طبعا ايه، هحط على الدقيق بتاعي ذرة كده من الملح، وهحط البيكنج باودر واقلب كده الدقيق وهركنه على جنب علشان طبعا هنستخدمه، بس هنستخدمه اخر حاجه. وبعد كده بقى هجيب الخلاط بتاعي وهبدا بقى انزل بالسكر. انت ممكن تستخدمي سكر باودر ناعم او سكر عادي خشن، بس ما يكونش خشن قوي يعني، ويكون لونه برضو فاتح، ما يكونش خشن قوي. وممكن تستخدمي باودر. انا استخدمته عادي سكر عادي من اللي هو بتاع اللي احنا بنعمل بيه الشاي يعني. المهم نزلت طبعا بالسكر، ونزلت باللبن، ونزلت بالكاكاو الخام. انا معايا كوبايه كامله من الكاكاو الخام. وبعد كده ايه، ورشه كده من الفانيليا اللي معايا، وهخلطهم بقى في الخلاط لغايه ايه، طبعا قوامهم ما يتقل كده ويعملوا معايا صوص شوكولاته جميل. انا نزلت بكل المكونات، لكن الزيت سيبته للاخر، هنزل بيه تدريجيا، لان الزيت ده هو اللي هيتقل لنا الصوص بتاعنا، وهيخلينا الصوص بتاعنا يعني صوص شوكولاته متماسك وتقيل كده. فايه هخلطه كده، واول ما يربط معايا او يمسك معايا او يتقل يعني، هبدا بقى ايه، افصل الخلاط بتاعي. شايفين قوامه تقيل جدا ازاي؟ هاخد منه طبعا كوبايه كبيره واركنها على جنب، علشان هو ده الصوص اللي هنزين بيه الشوكولاته في النهايه. كوبايه كبيره كده، وهقوم راكناها على جنب. وبعد كده ايه، بالباقي بقى الصوص الشوكولاته اللي في الخلاط، هنزل بقى بكل المكونات السائله اللي متبقيه معايا، اللي هي عباره عن البيض وباقي السمنه اللي معايا. زي ما قلت لك، انت مش حابه تستخدمي سمنه مفيش اي مشكله، انت تستخدميها زيت كلها مفيش اي مشكله يعني. بس انا بحب يعني ايه، مذاق الكيك لما بيتعمل خليط بين السمنه وبين الزيت. واحط برضو رشه كده من الفانيليا، واخلطهم برضو ايه في الخلاط خلطة بقى ايه كويسة كده، ونرجع تاني مع بعض. هنخفقه كويس في الخلاط. وزي ما قلت لكم، انت ممكن تقللي المقادير. يعني انا عامله كوبايتين دقيق، انت ممكن تعملي كوبايه دقيق واحده بس وتجربي. يعني لو لسه اول مره هتعمليها، هتجربي في كوبايه دقيق واحده. المهم طبعا بعد ما خلطنا المكونات السائله مع صوص الشوكولاته كده، جبنا الدقيق بتاعنا بقى، حطيناه في ايه، في بوله كبيره شويه، وبالمضرب بتاعنا كده، وهنبدا ننزل بالخليط اللي احنا عملناه في الخلاط على الدقيق كويس جدا. ونعمله ايه، في اتجاه واحد كده بالايه، بالمضرب بتاعي، لغايه ما نوصل للقوام اللي احنا عاوزينه، اللي هو قوام الكيك يعني. لو لقيتيه تقيل معاكي، او الصوص، او يعني لقيت العجين بتاع الكيك تقيل معاكي شويه، ممكن تزودي شويه لبن، لان طبعا انواع الدقيق بتختلف، دقيق عن نوع يعني. ففي دقيق بيمتص سوائل، وفي دقيق بياخد كميه سوائل قليله يعني. فانت لو لقيتي الكيك تقيل معاكي عادي، ممكن تزودي له شويه لبن، مفيش اي مشكله. فالمهم طبعا عملته بالمضرب، وبقى معايا القوام بتاعه بالشكل ده. وهنا طبعا كان معايا الصينيه دي، اللي هي الصينيه رقم 2 في اللي هو الطقم الصواني المستطيل. كنت طبعا دهنتها سمنه وبطنتها بالكاكاو كده. طبعا احنا بنعمل كيكه شوكولاته فهنبطنها بالكاكاو، لكن لو هنعمل كيكه فانيليا او كيكه عاديه هنبطنها بالدقيق، علشان بس تبقى الدنيا ايه متظبطه معانا. طبعا دخلتها في الفرن. الفرن طبعا كان يدوب سخن كده، دخلتها في الفرن وبقت معايا طبعا بالشكل ده. يعني ما شاء الله كده ارتفعت، وكانت جميله جدا زي ما انتم شايفين، ويعني وهشه وطريه وجميله جدا. يعني هنسيبها كده لما تهدى تماما وتبرد. طبعا ايه، ساعات الكيك بتبقى يعني ايه جنب مرتفع وجنب لا، او متكونش يعني ايه مسطحه كده من فوق. لو لقيتيها كده هتقومي قلباها. انا قلبتها على الصينيه دي زي ما انتم شايفين كده، بحيث لما احط الصوص بتاع الشوكولاته، صوص الشوكولاته ما ينزلش في جنب، يبقى جنب تقيل وفيه صوص كتير، وجنب ايه ما يكونش ايه فيه صوص كتير، يكون الصوص بتاعه خفيف.
فقلبتها كده، طبعا رشيتها شويه دول شويه لبن، حتى مش عليهم سكر ولا حاجه، شويه لبن عاديين جدا، وقمت رشاهم كده على الكيكه بحيث ان هو برضو يطريها معايا. وبعد كده جبت صوص الشوكولاته، شايفين صوص الشوكولاته بصراحه كان تقيل كده وكان جميل جدا يعني، وكان طعمه حلو. فانت لما تعملي الجاتو شاتو فلازم تتقلي قوام الصوص بتاع الشوكولاته معاكي. وبعد كده بدات افرده بقى كده على الكيك كله. فهو طبعا ايه، لازم انا افرده علشان زي ما قلت لكم هو قوامه تقيل مش خفيف، ان انا هحطه وهيقوم نازل هو من الاجناب وكده، لا، هو يعني هيفضل موجود كده فوق سطح الكيك، وانا هبدا انزل حاجات بسيطه كده برضو ايه على الاجناب. فلازم تعملي قوام الصوص ده يكون تقيل علشان الكيك بتاعك يطلع مظبوط. فما شاء الله طلعت جميله جدا، شكلها جميل جدا. وزي ما قلت لكم هو مش سايل قوي، فعلشان كده ما نزلش على الاجناب قوي، يعني نزل حاجة بسيطة كده من الجناب. فبصراحة يعني كانت الكيكة النتيجة بتاعتها كانت ممتازة، وكمان طعمها كان حلو قوي. فهنبدأ بقى ايه نقطعها قطع كده. طبعا ايه احنا مش يعني مش هنجيب مسطرة بقى ونقيس وكده، احنا هنقطعها عشوائي كده، بس هنحاول نظبط ان القطع تكون قريبة في الحجم من بعضها. هنقطعها كده ايه تكون شبيهة بقطع الجاتو، يعني لان هي دي كيكة الجاتو شاتو. فهنقطعها كده مستطيل. هقسم طبعا الصينية كده بالطول، وبعد كده ابدأ بقى ايه اقطع كده ايه بالعرض على الحجم اللي انا عاوزة طبعا القطعة عريضة. فهعملها عاوزاها تكون متوسطة او رفيعة انتي وراحتك بقى. فانا هم قطعتها وجيت في الزوايا دي، طبعا مش هتطلع قطعتين متساويين، فعملتها كده ايه من الزاوية مثلث كده، بتطلع جميلة قوي طبعا. والجاتو اللي احنا بنشتريه برضو من بره بيكون فيه اللي هو يعني القطع المثلثات دي برضو. المهم بقت معانا بالشكل الجميل ده. هناخد واحدة بقى في الطبق برضو علشان إيه نشوفها بقى ونشوفها طرية بقى من جوه كده، وكيك شكله حلو ولا ايه. انت ممكن طبعا تسيبيه زي ما هو كده ما تزينهوش يعني، ده الاصل بتاع الكيك ده، ان انت مش بتزينيه. شايفين بصراحة مرتفعة، ويعني ارتفاعها جميل جدا، وكمان لونها حلو قوي، وكمان شكلها حلو، وكمان والله كانت طرية وكان طعمها جميل. يعني شايفين شكلها عامل ازاي، جميلة جدا. هي كده خلصت، وانت تكتفي كده بالايه بالكيك كده وتاكلي وبألف هنا. لكن طبعا ايه يعني ممكن انت تضيفي اي حاجة عندك موجودة تزيني. انا زينت بالسوداني مجروش، وزينت بفرماسيل، بنتي الصغيرة بتحب الفرماسيل فزينت لها بالفرماسيل الالوان. وبصراحه كانت كيكه في منتهى الروعه، كانت جميله جدا. هفتحها معاكم برضو، شايفين عامله ازاي، بجد جميله جدا. والصوص يعني ما مش سايح عليها كده ولا اي حاجه، واقف في مكانه كده فوق زي قطعه الجاتو، وبجد كانت جميله جدا. وبألف هنا.